السلام عليكم اخوان الاخوات. الوصفه بغيت نشارك معكم واحد الوصفه اللي غتهنيكم من جميع كاع المشاكل ديال البرد اللي كيكمل الله يعفو. اللي فيه اي شي حاجه اللي كتسمى بالبرد، هذا هو الدواء ديالو. هانتوما كتشوفوا كنحضروا واحد السيرو خطير. هانتوما كتشوفوا السيرو خطير خطير خطير، بواحد المكون خطير. ما غادي نخليه حتى يتصفى مزيان، وغادي نرجع معكم باش نوريكم السيرو النهائي باش تشوفوا الشكل النهائي كيفاش كيجي ان شاء الله. وهانتوما كتشوفوا الخط السيرو، وها هو بعد ما عصرته. هذا السيرو ديال الزنجبيل الخضر. هانتوما كتشوفوا بعد ما عصرته راه ما بقاش فيه كاع الماء. درتو في ديك الفاصمه كتكون مع قمه ديال الطبيب. هانتوما كتشوفوا عصرته مزيان. دابا غادي نديرو في القرعه ديال الزاج. بسم الله. هانتوما كتشوفوا عمرنا تبارك الله القرعه. الخوت هاد السيرو هذا الناس اللي كتعاني اللي بلي الله يعفو على الجميع، اللي فيه اللي كيكميو الكارو، اللي كتعاني بجميع البروده كاع انواع البرد، هذه تبع هاد الوصفه راه خطيره خطيره خطيره، وصفه خطيره للبرد. هنا عندي الزنجبيل، عندي 500 غرام ديال الزنجبيل اللي غسلته من قبل. ما كنتش غنشارك معكم هاد الوصفه، تقلت علاش ما نشاركهاش مع خوتي المتتبعين نستافدوا كاملين. عندي هنا 500 غرام ديال الزنجبيل و250 غرام ديال سنيده. كتغسلوا داك الزنجبيل مزيان حتى كيتغسل وكينشف، كتمسحوه وكتحكوه وكتخليوه وكديروا عليه ديك الربعه د سنيده وكتخليوه 24 ساعه في البواطه اللي كتحكم في الاغلاق ديالها. ما كتدخلش كاع الهواء ولا كتكون كتحكم في الاغلاق ديالها. كديرها في البلاصه المظلمه، يعني الظلام 24 ساعه 24 ساعه. ومن بعد 24 ساعه كتصفيوه. هانتوما كتشوفوا كتصفيوه، وفاش كتصفيوه كتستعملوه كاي سيرو، كتستعملوه كاي سيرو 3 المرات في اليوم، الصباح وفي الغداء وفي الليل. وردوا عليا الخبر في الكومونتيرات، ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو. الا عجبكم هذا الفيديو الخوت ردوا عليا في الكومونتيرات. نتمنى يعجبكم الخوت هذا الفيديو، كون استفدتوا معايا شويه، وغير جربوه، راه مكون صحي وخطير لجميع المشاكل. المهم الا عجبكم هذا الفيديو بارطاجيو مع الاحباب باش تلعبوا الفائده، وشي تعليق يكون محفز. جزاكم الله كل خير فضلا منكم وليس امرا. ولا اول مره كتدخلوا القناه اشتركوا وضغطوا الجرس باش كيوصلكم كل الوصفات ديالي البسيطه مع يوميه وصفات هدايه. ودمتم في رعايه الله وحفظه، والى اللقاء مع الفيديو اخر ان شاء الله. مع السلامه.